يا سامع رسول توبو إلى خلوص مثل الپروردگار يا خاصان كل توبو إلى توبة الپروردگار يا ذاكرين كوني بآياتي ذكري لطافتو إلى من الله يا مستغفرين اسبل بكرنا بآياتي استغفارتو ما يسلم الله يا رسالهن مزورين كوني مسنا سجدكم ما يبكي شما ما يسلم الپروردگار ما يقول أحبار كوني بسمي أبروتا أبروتا يعمل عبادت ما يقول قبول مستجاب السلام لا إله